شباب، هاي الصبحية هسه راح نطير الشعل. طلعنا الشعل وأيضا وين الزويريات. قسم طارن بعد هذا البرج. تولكة طيور، شوف الجديد تولك. طيرهن شباب. ارجع لان الشباب قليل لما لان شعل ارأف البسود، شعل بسود، شعل بيض، والزبير يا سوا لان اثنين ما طايرات. لان وقت ماكو شباب نعزلهن ونطير كل واحد واحد، يا دوب هاي شوية نروح للدوام، لان المفروض زبيريات وحدهن حتى يصعدن، بس سوي العصر بيها مجال اعزلهن واحد. صار لهن اسبوع بسبب السفر متروكات، هم شوي جنحن ثقل، ولقيت اثنين اللي صعدن تولكات. هاي راح يجي شهر 11 والتولاك ما خلص، لان شوي صعدن، لان الشعر جو شلون زبيريات من صعد بس نزل ما قدر. ما عندي بين الجو بينات اشترى نص جنح البيضة وصعدت. انيش قسم صعدا ما اعرف البنات تصوير ثلاثة اكو. انيش ثلاثة ما اعرف، خل اقرب اذا بينا ما ادري. ثلاثة صعدا، هذا واحد الاسود، هذا نزل، صرت ثلاثة هناك ما بينات تصوير. كان نتصور بس نطلع. اليوم وحدة من طلعت وحدة خاف من عدها فرق من بين طوق ازرق تصعد بسرعة، يمكن من بين الصعد هاي تخوف بسرعة تصعد. هني ثلاثة ما صار بين التصوير بعد، احاول اقرب ما اعرف. انا هذا اكثر شي قربته بعد صعدا، ما يبين. اثنين يمكن طواقة، ايه يعني طواقة و لين ظل هاي ترى ما صعدت. اثنين طواقة وتارة نص جنح هيك صعدت فوق، ما حتى من قرب ما قاعد يبين. اي هاي بينت، تشوفوها هاي التقريب اكثر شي اذن يبين وذن الجو. خلينا نشوف نقرب اكثر شي بلكي يبين. هسه يبين قبل شوي. اذن بين واضحا بالتصوير. هاي يعني اكبر شي قربت. هسه نزل كاف شباب، مني نزلن اكملكم التصوير من ينصن ذن الفوق. خل اوقف التصوير شباب. اكو اثنين ذن نزلن ثلاثة، وذن اكو طير الناصيات بقت ذيك. ذيك تخوف. هذن نزلن شباب تقريبا، هاي راح يحط، بس اكو وحدة بقت عندنا عالية. نطلع المطفر، هذه عالية بقت وحدة. شو خل اي هذا تشوفونه شباب، خل اقرب، ما بينت. هاي انا حذر من عتها، الصبح ما طيرها بس العصر. لأن أدري بيها شغلتها تخوف. هي مو ربا فرخة عندي، وينها؟ لأن نزلنا فنطلع ذني. هذا الشباب ما اعرف، هذا يخاف ينزل. اتصور بزباز. هذا يصعد ستارة يشلع قلبي، يلا ينزل. اتوقع بزباز، هسه جنحه كامل. جوافر طبعا التنسود. الشباب هذه صعدت شغلتها داشة ذيك، اني قوة اشوفها هاي راحت طبعا، حرامات والله شباب. انا حذر من عتها، شجانة طلعت تايب من عتها، طلعت قبل شباب، حرامات شلون طير، بس تطلعها تصعد بوجهها، وحذر من عتاني كلش. مرة حلفت ما طيرها، بس شو اسوي، اخذني الواهس. يلا فدوى لكم، هي بعد ما اتوقع ترجع. انت كان صعدت كلش بالجو، طلعت قبل منه، هو ما عندها فرق صغير. عندنا هذا وين المريض هسه نجيب له علاج، لأن فرخات ظل. هذا شوفوا شباب، هذا علاج ممتاز. هذا والله تبي قليل كم حباية، هاي تنفسية هذا يشتغل. شوفوا هذا تايلوسين دوكس ومقشع وياه، اسمه سيارة بي 200 حباية، ما أعرف بيش يبيعوا بالعيادات. والله الشباب وصلنا لنهاية الفيديو، ما عندنا بعد، لأن خل نطلعهن. بالنسبة لي أهم شي عندنا هالطويرنية بيضة، لأن الشعل بس أبوهن هذا يزق، مو هن روحنا. راح ننهي الفيديو شباب، لماذا؟